شنو؟ اجلس. البارح انا قلت لك ممثله، يعني ممثلة ماشي هي تسير. ساعة نحتاجوك تجلس معنا وتقولنا، ولكن العيال ماشي انت كتامروا، انت بيديك تلميذه. انا بديت تلميذ، انا ما كنامروش. ها عندي واخا حتى نكملوا تحية العالم وديك الساعة فكرني. حتى انا تلميذه، ما كنامروش. لا، انت هنا كتعمل شي اسلوب فيه التحريض. بحالاش؟ ضد حفيظه. ما كنعملش شي حفيظه، اصلا ما كتعاملناش مزيان. وش اللي خصكم نعمل لكم؟ ما كتعاملناش. كيفاش التعامل؟ بحال يا شباب. دابا غير مثلا دابا ملي نوض انا في الليل وجبرت الباب مفتوحه، شنو كيعني هادشي؟ انا ديما بغاتش تنسالي. كيفاش والباب وهي قالت لك مشات هادي؟ مشات تسحر ولا مشات تقي شي حاجة تزرق علينا حنايا بنات هنايا تكورو بنات المؤسسه. وهي ما ايه والباب مشدودة كانت؟ لا، ما كانتش مشدوده، كانت مفتوحه. الباب ديال الدكوره مشدوده. ولكن الباب ديالنا مفتوحه. واخا مفتوحه، هي ماشي غتمشي شهر. والدكوره ماشي اذا كذا. هبطت ولا جلست. والدكوره يفتحوا الباب ويجي. جديدة ولا مشات للكوز. حنا اللي كنعرفوا حنا كنعرفوا هنايا في المؤسسة بنات ودكوره، يعني الباب خصها تزرق علينا وتخرج، ماشي ساعة فين ما بغات. ولكن هي موجوده. واخا علاش تخلي علينا الباب مفتوحه؟ وما كنعاملناش مزيان. ما كنعاملكم. ما كنعاملناش مزيان، كتزبل فينا. ها هي كتسمع. ولا ما كتزبل فينا. سمعتوها شي عندها ما تزبل فيكم. ايوا لا، ما خصهاش تزبل فينا بشي. قلت لك كلام اخر وقلت له الحمار، عمري ما قلت لشي واحد. حنا جينا هنا نقراو، ماشي جينا عاد تقولوا لنا هنايا بعون. انت فيك سميتو. شنو فيا انا؟ انت فيك شي غنان مكرفص. ما فيا شي اغنى استاذ انايا. ولا نضرب ديالي ما تقدر، فهمتيني؟ انت هنا كتحرض العيال. ما كنحرض حتى شي واحد. انت كتحرض العيال. شوف والله شوف اوكي، علاش كتضربنا؟ حنا شنو عملنا لك؟ علاش كتضربنا؟ علاش كتضربنا؟ حشومه عليك، حشومه عليك. علاش كتضربنا؟ علاش كتعدى علينا؟ علاش كتعدى علينا؟ قتلني انا، ضربني. علاش كتعدى؟ علاش كتضربني بالعنف؟ علاش كتضربني بالعنف؟ علاش كتعاود تضربني بالعنف؟ هذا يعني شنو عملنا لك؟ انا اللي نقرا باش عاد تضربنا بحال هيدا. ربي فمك. حشومه عليك. ربي فمك. حشومه عليك. جيتي تتربى، جيتي تتربى. ما كنعاملوناش مزيان، ما كنعاملوناش، ما كنعاملوناش. مشيت مع حفيظه للدار، دخلت عليا واحد، يلاه غادي نفضحها، غادي نفضحها. مشيت معاها للدار، دخلت عليا واحد في 12 الليل، غادي نفضحها. ايوا شغل هذاك. وانا ما تدخلوش عليا، ما تدخلوش عليا. استغلتني انا بنت الدار طالبه، استغلتني. دخلت عليك هنا، دخلت عليك هنا. داتني معاها. وين كنعرف؟ شوف. انا كنهضر على المؤسسه. انت كنحرض العيال. لا، كنحرضهم بالضبط. وهما كيقولوا عندكم مع عباد الله بدكم، كيقولوا مني ما كنعرضوا العيال. انت اللي كتهضر. حشومه عليك، ضربتيني ما ضربتيني، ضرب يلاه، انا ما كنخافش، ضرب يلاه. السلام عليكم، ودعكم لايك للفيديو واشتراككم في القناة تشجيعا لنا للمزيد من العطاء والتألق.